السلام عليكم يا شباب، تحياتي للجميع. كمان اليوم جينا اشترينا شوية اغراض للبيت، يعني ما شاء الله دخلنا اشترينا اغراض على كيفكم. كمان اشترينا زيت، اهم شيء الزيت، ها اشترينا الزيت كمان، اشترينا شوية اغراض عروس. الله حيا الشباب. طبعا هلا هذا طحين، اخذنا طحين ايطالي، اشترينا بطاطا من انواعه، هذا كمان بطاطا. ايه بالله يا شباب. طبعا يا شباب شوفوا لي الحد، اشترينا هذا الحد، هذا الكيس ب 12 يورو، بكفي للسنة. كمان هون اشترينا بلغر، اهم شيء البلغر. ايه بالله يا شباب. طبعا الزيت كمان لازم نحط الزيت قبل مشان هلا ما ياخذ محل. تعبنا يا شباب ما شاء الله. اشترينا الطون فيش كمان، الطون هذا زيتون، والله هذا زيتون يا شباب. اشترينا زيتون كمان، اشترينا جبنة، هاي الجبنة مشان البيتزا طبعا، ما بعرف اذا بتشوفوا الجبنة تبع البيتزا، شوفوا مطحون جاهز يعني. هذا chicken nugget، chicken nugget هذا صدر دجاج بيقولوا له عجب، ما بعرف. ايه اشترينا عصير للولات، عصير للولات، شاورما. شاورما. هذا الكيس طبعا حقه 20 يورو، كيلوين، الكيلو ب10. وهذا سكر، هذا كمان 5 كيلو سكر اشترينا، بكفي 5 كيلو يعني، كل فترة الواحد فيه يشتري يعني. هذا بنحطه هيك. اشتم كمان، هذول فينا نحطهم بالكيس. هذا هون هذا فلافل مجمدة، هذا فلافل مجمدة. شوفوا هون الحجة اشترت توم، توم جاهز مقشر جاهز مبوظ كان. شوفوا مشان الحياة شلون صار سهل. مين اشترى الكفوف؟ هاي شغلتك أنا. ايه شغلتك مبين، لانه امي ما تستعمل كفوف، انا بعرف. وهذا كان ال Einkaufen تبعنا يا شباب. ايه والله. وهلا بعد شوي كمان بدنا نروح على المدينة مشان نلعب الاولاد شوي. خليكم معنا يا شباب، حياكم الله. هلا طبعا يا شباب وصلنا على الجراج مشان نصف السيارة هون ونطلع لبرا، عرفتوا؟ بدنا نطلع لبرا يا شباب، خليكم معنا. طبعا هلا بنكبس على الكبسة العجيبة، بيطلع لنا الكارت. يا شباب قال هون هلا حاليا بدنا نوقف لانه ما في كروته بالشو اسمه، قال ال park يعني مليان للاسف. يعني هلا بجوز ما نطلع، نوقف هون لبما يجي واحد يعطي الكارت ونروح. يا حبيبي على الحب. هلا لازم واحد من هدول يطلع مشان يطلع لنا الكارت. خليكم شوف، خليكم معنا وشوفوا، لانه هون عم بقول لك الباركات عندنا مليانه. يا حبيبي تعال اطلع يا خالتي، ما في park يا شباب، ما في park. اخ يا حنان. شوف هلا اجت سيارة. هلا هو بيحط الكارت من هذاك الطرف، بيجي لعندي على هذا الطرف مشان انا احسن ادخل، عرفتوا؟ شوفوا هلا فيني اكبس، هلا لازم يطلع الكارت، شفتوا؟ هذا هو الكارت، يعني طلع سيارة فات سيارة. الله هاي شباب. يوليا طرسة. يا شباب انا كمان عم بتمنى اركب الجوجحاني يا شباب، يا ريتني انا كمان صغير واركب الجوجحاني. الطفولة شيء حلو، الطفولة. Guck, ihr macht zusammen. Okay, warte, ich drücke Video. Ich habe schon gedrückt. Ich muss nur festhalten. Ja. Warte, ich So festhalten, nicht da. Hier, guck. Eins, zwei. Ich habe schon, ich habe schon. Warum geht das nicht? Doch, habe ich. Jetzt. تعال يا عزيزان، تعال يا مقطع العرض. Er macht nicht so, der macht so mit seiner Hand. Hey, warum redet mit dir? Jule, das ist für Biene. Maren. Okay. طبعا اصدقائي انا هون قاعد والاولاد عم بيلعبوا هونيك، طبعا مرتاح كثير كثير. ايه خليكم معنا يا شباب، رح نتسلى كثير اليوم. Thank. طبعا يا شباب هذا امبارحة جينا لهون مثل ما انكم شايفين. طبعا هلا العالم كتير عليها. О, сейчас его за голову. Сейчас, сейчас. رح نلعب اللعبة هي هلا قبل شوي، بس هو عم بيقول أنا بدي ألعب وأنا عم بقول. Nein, ich krieg meine Schere. Wenn du den blauen raus, dann kannst du tauschen. Aber nee. Pikachu komm schon! Pikachu, Pikachu. Komm schon, ich mach das.